المرجو النقر على زر الاشتراك ليصلك جديد القناة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نشوفوا flan طبيعي سهل وسريع التحضير بمذاق البرتقال، وغادي نحتاجو كمكونات ديال هاد ال flan نص يترو ديال الحليب، وثلاثة المعالق كبار ديال سنيده، وثلاثة البيضات متوسطين. المرحلة الاولى غادي نحضروا الكراميل اللي غادي نحتاجو في هاد ال flan. نديرو 5 المعالق كبار ديال سنيده. غادي نديرو معاهم معلقه وحده ديال الماء، معلقه وحده كبيرة ديال الماء. نديروها فوق البوطه على عافية مهيله باش يذوب يطيب هاد السكر ويولي كراميل. عافية تكون مهيله بزاف باش ما يتحرقش السكر، ما السنيده ما تحرقش، غير تذوب وتولي اللون ديالها بني. ها هو بدا كيذوب السنيده، بدا كيولي كراميل. هذا هو الكراميل. هذا الكراميل اللي حضرناه غادي نديرو في ال moule اللي غادي ندير فيه ال flan. نديرو غنخليه تيجمد يبرد شي شوية، وعاد غادي نكب فوق منه ال flan اللي غادي نحضرو دابا. غادي نحتاج في هاد ال flan flan بمذاق البرتقال. خديت القشرة ديال الليمون البرتقال وحكيتها، عطاني هاد المسحوق ديالها. غادي نزيد عليها 3 المعالق ديال سنيده، 1 2 3. هذه اسهل طريقه. غادي نزيد، درت قشور محكوكين ديال الليمون، ودرت 3 المعالق ديال سنيده، وغنزيد عليهم 3 البيضات متوسطين الحجم ديالهم. نحركهم. هاد نص لتر ديال الحليب اللي غنستعمل راه غليان، فيضته من قبل وبرد شي شوية. غنبقى نزيد غير بشوية بشوية وانا كنطرب بالطراب الكهربائي. دابا نطربو مزيان. ها هو من بعد ما طربته غادي ناخذ صفايه وغادي نصفي بها هاد اللي صاوبنا، هاد ال flan صاوبنا، نصفيها في هاد ال moule. هاد الرغوه اللي بقات غادي نحيدوها ما نديروهاش. ناخذ شي. شي طاوه ولا شي صينية غنبقى شي شويه، وغادي ندير فيه الماء في bain-marie. غادي نديرو في bain-marie، غادي يطيب حمام مريم بحال هذا الشكل هذا. فيه الماء غادي نحطو فيه وغادي ندخلو الفران يطيب من 30 دقيقة حتى 45 دقيقة على حسب الوقت اللي غادي يطيب. حتى نبقاو نخرجوه مرة مرة ونتكوه بموس نشوفوه واش طاب ولا ما طابش. ها هي دابا من بعد ما خرجنا ال moule من الفران، باش كنعرفوه طاب هكا كنتكوها بالموس بحال شكل بحال كيكه، ما خرج في الموس حتى حاجه. الوقت اللي شدات ليا، شديت لها القياس ديال الوقت، شدت ليا 35 دقيقة باش طابت. دابا غادي ندخلها للثلاجه على الاقل واحد ساعتين باش تبرد، وعاد نحطها في طبق التقديم. دابا من بعد ما برد ال flan ديالنا غادي ندوزو الموس هنا من الجناب. وهنا من الوسط ودابا غنقلبو في الطبسيل. بسم الله. اذا هذا هو ال flan ديالنا كما كتشوفوا او الطريق. اذا هذا هو ال flan ديالنا، هانتوما كما كتجيو كيجي زوين، المنظر زوين وحتى المذاق راه زوين. جربوها وان شاء الله تعجبكم. بسلامه. المرجو النقر على زر الاشتراك ليصلك جديد القناة.